الوالده. باكر نطلع كل خانقين ان شاء الله خدمه للحسين. الله يحفظ المواكب جميعا، كل المواكب الله يحفظهم. امي وصصتني يا يمه، واحدة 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 واحدة، ما شاء الله بس هذا. امي قالت لي يا يمه خل يرفرف العلا، طلعت من بيتي بيدي انا شايل رايتي، وانا امشي خطوه خطوه شفت طلعوا اخوتي. وانا امشي خطوه خطوه شفت طلعوا اخوتي. الله اكبر. وسمعت امي تقول لي يوم هاك وصيتي، يوم هاك وصيتي. شنو الوصيه؟ هي من تصل الحسين قل له انا يمك حاجتي. من تصل الحسين قل له انا يمك حاجتي. حسين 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 مظلوم شهيد أليم حسين. الليلة وداعوة يا ابو علي، لا تقصرون. انا امشي وشفت خدام الحسين، انا امشي وشفت خدام الحسين يسحق العبوة على خشم المعتدي. ما يهمنا ارهاب كل الملهمين. ليش عمي؟ بس علي الكرار امير المؤمنين، سمع العالم، بس علي الكرار امير المؤمنين، بس علي الكرار امير المؤمنين. حسين حسين حسين. حيدر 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 مولاي حيدر. الشباب واحد ما شاء الله. الابيات وخاتمك هشام المتلاوي. انا امشي وشفت خدام الحسين شو يسوي؟ يسحق العبوة على خشم الحاقدين. ما يهمنا ارهاب كل الملحدين، ما يهمنا ارهاب كل الملحدين، بس علي الكرار امير المؤمنين، بس علي الكرار امير المؤمنين. حيدر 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 حيدر. عشاقك نظل سيدي. لو يسألك واحد يقول لك لمن، قل له نحن مجانين للحسين. ها ها ها، قل له نحن مجانين للحسين. ها سين يا نون، حسين حسين حسين. غريب كربلاء، غريب كربلاء، شهيد كربلاء، غريب كربلاء، شهيد كربلاء، حسين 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 حسين. شباب من ورا هذا البيت حتى يزرني ان شاء الله، بس ابو عيسى ابو عيسى ما شاء الله. داعش ويا القاعدة ولا للبغايا، انت حليب الطاهر، سني شيعي خادم الحسين حليب الطاهر اذا جاي المجلسه.